السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم اليوم في هذا الفيديو الجديد. هذا الفيديو ديال اليوم غادي نشاركوا معكم يعني الجلالب اللي باقيين عندنا، يعني راه تبعت منهم شي حاجة وبغينا نشاركوا معكم باش كتعرفوا على الجلابه اللي تباعت ولا على الجلابه اللي مازال باقا. كاين عندنا هذا الموديل هذا راه مازال باقي متوفر، يعني اللي غنشاركوا معكم دابا كلهم مازال باقيين. كما كتشوفوا الموديل ديالها جلابه deux pièces بالثوب ديال الثليجه. الخدمة يعني راه الخدمة ديالها متقونه، كما كتشوفوا الخدمة ديال التعصاب، يعني مخدومة بالتعصاب بالليد والطرز، طرز رباطي، يعني الطرزات عندها عند الصدر وكاين الطرزات حتى في الكمام. الكمام ديالها هما هادو كيجيو بحال هكا بالتشنيف، يعني زواقه راقية ورائعة، يعني باقا جديدة هاد الزواقه هادي. الا عجبك مثلا هاد الموديل هذا وبغيتي تاخذيها غادي تشوفي العبار ديالها، غادي ندوزو العبار ديال الجلابه، ولا كان العبار كيناسبك او كيجي على قدك غتواصلي معنا في الواتساب، غادي تسكريني هذا الموديل هذا وتصيفطي لنا في الواتساب باش كنتفاهموا على الطريقة ديال الارسال. بالنسبة للارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي في المغرب او خارج المغرب يعني راك توصلك السلعة حتى للدار. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله، والارسال راه دايرين يعني جميع انحاء العالم، يعني راه كنرسلوا مع الشركة ديال FedEx، يعني راه كيديوها لك فين ما كنتي. وهنا في المغرب يعني راه كنتعاملوا مع اللوكس، يعني راه كيجيبوها لك حتى هي حتى للدار. بالنسبة للطريقة ديال التعامل ديال الفلوس كيفاش الطريقة كديري، راه كنتفاهموا مثلا كتعرفي الثمن ديال هذه راه كدير 1500 درهم. عجباتك الجلابه غتسكرينيها غتصيفط لي في الواتساب، غادي تعطيني المعلومات ديالك وغتصيفط لي الفلوس، غتصيفط لي الفلوس عاد كنرسل لك الجلابه. حيت هاد الشركة ديال لوكس هادو ما كياخذوش فلوس، يعني ما دايرينش معاهم هذيك الطريقة باش كيتخلصوا هما، يعني فيها شوية ديال العراقيل، يعني كتخلصي جلابه وكنرسلها لك يعني فين ما كنتي كتوصلك. غندوزو دابا للعبار ديال الجلابه، العبار ديال الجلابه الثوب راه الثليجه، الثوب qualité مزيان ديال الثليجه، يعني اللي بغيتي تلبسي غير الثوب بوحدو ديال الثليجه راه كيتلبس مع السراول ديال الجين او سروال رومي كيجي معاه من الفوق كتلبسيه. العبار ديال الجلابه، الجلابه حتى هي اللي بغيت تلبسيها بوحدها، يعني راه كتلبسيها بوحدها، راه كتلبس الجلابه بوحدها. ندوزو للعبار ديال الجلابه. ندوزو للعبار ديال الجلابه. عندنا في الكتاف، الكتاف عندنا 42، طول ديال الكم، الطول ديال الكم عندنا 61، وعندنا في الصدر، الصدر عندنا 32، الدورة ديال الحوض ديال les hanches عندنا يعني 35. وبالنسبة للطول، الطول عندنا مترو و38. ندوزو للموديل الآخر، باقا عندنا هادي الجلابة حتى هي نفس الخدمة، هادي التليجة ديالها simple كما كتشوفوا. هادي لجميع المناسبات، عندك شي مناسبة راه كتلبسي هاد الجلابة هادي. الثوب ديال crêpe، crêpe حرير de soie، qualité مزيان كما كتشوفوا الخدمة ديالها، الخدمة ديالها راقية ورائعة. الثوب ديال التليجة qualité مزيان ديال الثوب، يعني كما كتشوفوا التليجة ديالها، يعني الزواقة رائعة ديال التليجة. الخدمة ديالها دائما التعصاب، يعني هاد التعصاب هذا راه كتخدم بوحدو بالليل عاد كيركب. الطرز الرباطي دائما الخدمة دايرينها في الكمام، الشنيف والشبيكات ديال الليل، يعني راه مخدومة بالشبيكات، يعني الخدمة ديالها راه متقونه ورائعة وراقيه. الثمن ديالها حتى هي راه كدير 1500 درهم، يعني تقريبا 150 دولار، 150 الف فرانك او 150 اورو. الارسال داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك السلعة حتى للدار. كتشوف الخدمة ديالها راه خدمة ديال النفس، خدمة متقونه وراقيه، يعني بحال خدمة بيديك. يعني الخدمة اللي كنديرو هنا راه خدمة ديال ال client، ماشي خدمة ديال السوق. حتى الثوب راه كناخذوه بعنايه، يعني ما كنمشي كناخذوا الثوب اي ثوب، يعني qualité مزيانه، يعني بحال غادي نصايبوها لمالين الدار، يعني كنخدموا شي حاجة راقية ومتقونه، لا من ناحية ال qualité ديال الثوب، لا من ناحية الخدمة ديالها راه متقونه، لا من ناحية الطرز، يعني حتى الخياط ديال الماكينة راه متقونه كما كتشوفوا الشبيكات، يعني ضروري كتكون خدمة راقية. غندوزو للعبار ديال هاد الجلابه هادي. بالنسبة للكتاف عندنا 42، عندنا في الطول ديالكم 62، وعندنا في الصدر 31، وعندنا في الدورة ديال الحوض ديال les hanches 34، والطول عندنا مترو و35، حتى هي كدير 1500 درهم. مازال عندنا هادي حتى هي. يعني مازال عندنا هادي. حتى هي نفس الخدمة، يعني بدلها غير في اللون، نفس qualité ديال الثوب، نفس الخدمة، نفس الطرزة ونفس الثمن 1500 درهم. الارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي يعني كتوصلك السلعة حتى للدار. يعني هذه الطريقة باش كنتعاملوا مع جميع ال clients، لا داخل المغرب ولا خارج المغرب. كما كتشوفوا الخدمة ديالها دائما التعصاب والطرز الرباطي النبتة بالعقيق، الشبيكات بالليد، يعني الخدمة ديالها متقونه وراقيه. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم في مواقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك والواتساب لكي تعم الفائدة على الجميع. وما تنساوش كذلك تضغطوا على زر الاعجاب، زر like، كتشجيع لنا باش نبقاو ان شاء الله دائما نشاركوا معكم الجديد ديال الموديلات. يعني الا عجباتك هذه حتى هي غادي تشوفي العبار ديالها، العبار ديال الجلابه. الا كان كيناسبك غادي تسكرينيها وغتصيفط لنا في الواتساب. في حاله مثلا الا ما جاوبناكش، الا تعطلنا عليك في الجواب، غادي تعيط لنا مكالمة في الواتساب، غتقول لنا راه مثلا انا صيفط لكم واحد الموديل، يعني بلا ما تبقاي تسناي حتى نجاوبوك، حيت كاين شي مرات كيتزادوا ميساجات اخرين وما كيبقاوش ترجعوا دوك الميساجات القدام، يعني يلاه كتشوف هذوك الميساجات اللي جاوك جداد. هنا تعطينا في المكالمة الهاتفية في واتساب باش يدخل يشوف هذيك الساعة ال message اللي صيفطتي. بالنسبة للعبار ديال هذه عندنا في الكتاف 39 ونص، عندنا في الطول ديالكم عندنا 61، عندنا في الصدر 30، عندنا في الدورة ديال الحوض les hanches عندنا تقريبا كاين 34 ونص، والطول ديال الجلابه عندنا مترو 41 في الطول ديال الجلابه، مترو 41. كاين باقا هادي. يعني مازال عندنا حتى هاد الجلابه هادي. كما كتشوفوا الخدمة ديالها نفس خدمة، بدلها غير في اللون، نفس qualité ديال الثوب. الارسال كما قلنا راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك السلعة حتى للدار. الخدمة ديالها كما كتشوفوا متقونه وراقيه. يعني دابا راه ما كيبانش في اللبسه ديالها، ما كتبانش مزيان، يعني حتى كتلبس عاد كتبان في اللبسه ديالها. يعني دابا مسرحينها وكار ما كتبانش، يعني اللبسه ما كتاخذش الحق ديالها. يعني حتى كتلبس عاد كتبان. كما كتشوفوا الخدمة ديالها يعني متقونه وراقيه، اللوينات حتى هما جاو راقيين في هذا اللون هذا اللون ال bleu ciel، يعني اللوينات فيه راقيين. الارسال كما قلنا راه داخل وخارج المغرب، يعني فيما كنتي كتوصلك السلعة حتى للدار. ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب، زر like، باش نكون ان شاء الله دائما نشاركوا معكم الجديد كتشجيع لنا، وباش الفيديو حتى هو كيزيد كينتشر. الا ضغطتوا على زر الاعجاب يعني راه كيزيد كيطلع في المشاهدة. غادي ندوزو للعبار دابا ديال الجلابه. عندنا في الكتاف عندنا 41، عندنا في الطول ديال الكم 58، عندنا في الصدر عندنا 31، وعندنا في الدورة ديال الحوض les hanches عندنا 32، وبالنسبة للطول الطول الكلي عندنا مترو، عندنا مترو 35. يعني هذا هو الفيديو ديال اليوم. يعني مازال عندنا ان شاء الله غادي نشاركوا معكم موديلات وحدين اخرين. الى عجبكم شي موديل في هاد الموديلات غتسكرينيه وغتصيفطنا في الواتساب. الا ما جاوبناكش هذيك الساعة في الواتساب يعني غتعيط لنا مكالمة هاتفيه باش ان شاء الله غادي تدخل، اما انا ولا عبد السلام غيدخل يشوف ال message ديالك هذيك الساعة وغادي يتفاهم معك المسائل كاملة. يعني لما تعطليش، يعني ما خصكش مثلا تصيفطي message وتبقاي تسناي حتى نجاوبو، راه كيتزادوا ميساجات على ميساجات، ما يمكنش نرجعوا الميساجات اللي كيكونوا قدام، يعني دائما كتشوف هذوك اللي كيكونوا قراب لك. هذا هو الفيديو ديال اليوم، شكرا لكم على المتابعة والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.